بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤالنا في هذا الفيديو: لماذا الأولوية لليسار في النقطة المدارية؟ وهل لها أهمية؟ هل من المهم ترك الأولوية لليسار، أم هي مجرد قوانين نتبعها هكذا فقط، ولا يهم إن كانت الأولوية لليسار أو لليمين؟ فما أهمية تطبيقها؟ أولا، وظيفة النقطة المدارية. نلاحظ من خلال هذا المثال طريقين متقاطعين بنفس حجم الازدحام تقريبا، بمعنى بنفس الكثافة. في حالة عدم وجود نقطة مدارية قد يحدث أن الأشخاص الذين يكونون في المقدمة يحاولون المرور بسرعة والوصول إلى الطريق، وعندها سيكون هذا الإشكال الذي سيتأزم سريعا بانضمام الباقي، ويحدث ما يسمى باللغة الفرنسية الانتربلوكاج، طريق مسدود. ويبدأ الأشخاص باستعمال الرنين ولكن بدون جدوى، لأن السيارات في المقدمة لا تستطيع أن تعود للخلف، ولا تستطيع أن تتقدم إلى الأمام. نلاحظ في هذه الصورة هذا الإشكال من صورة واقعية، حيث هذه السيارات قطعت الطريق أمام السيارات التي أتت من هذا الاتجاه، وبعض السيارات قد قطعت الطريق أمام هذا الاتجاه، وهذا السيارات تم قطع الطريق من هذه السيارات أو الحافلات، ووقع ما يسمى بالانتربلوكاج أو بالإنجليزية الديدلوك. بطبيعة الحال الخروج من هذا المأزق ليس من السهل، ويكلف وقت كثير لأصحاب السيارات. ونلاحظ أيضا هنا صورة أخرى توضح عدم وجود النقطة المدارية كيف يسهل الوقوع في الطريق المسدود أو وضعية الانتربلوكاج. هنا بعدما استحدثنا نقطة مدارية سنلاحظ أن حركة المرور ستكون بأكثر مرونة وأكثر سلاسة، يعني نفس الوضعية السابقة تقريبا، وبدون إشكال استطاعت السيارات الأربعة أن تمر دون أن تقع في حالة الطريق المسدود. وكلما كانت النقطة المدارية أكبر، كلما كانت طاقة استيعابها أكبر، يعني عدد السيارات التي يمكنها أن تكون في وقت واحد داخل هذه النقطة المدارية. ولكن هل فعلا النقطة المدارية تحل أو تقضي على إشكال الطريق المسدود بصفة نهائية؟ وهذا ما لا توضحه هذه الصورة التي فيها نقطة مدارية كبيرة ومساحة الطريق واسعة بين طرفي النقطة المدارية، وبالرغم من ذلك نلاحظ
الطريق مقطوع بالنسبة للسيارات. أيضا هذه السيارات والشاحنات تم قطع الطريق بسيارات أخرى وهكذا. وبالتالي الحل ليس فعلا في النقطة المدارية، وإنما الإشكال يقع بالملاحظة في عدم احترام الأولوية. لو فرضنا أن هذه الشاحنات لم تتقدم أمام هذه السيارات لربما لم نصور هذه الصورة. وهذا الإشكال نعاني منه في بلادنا تقريبا في أوقات محددة، خاصة الصباح عندما يذهب أغلبية أصحاب السيارات إلى عملهم، ويحدث ممكن في منتصف النهار وفي وقت المساء عند العودة إلى البيوت، وهو وضع مكلف جدا من ناحية الوقت الذي يقضيه الناس في هذا الازدحام وفي وضعيات مماثلة لحالة الانسداد. هذا الوقت هو على حساب الجانب الاقتصادي، أيضا هو على حساب نفسية السائق وما يتحمله من ضغط في هذا الزحام. أيضا قد ينجر عليه أو يترتب عليه حوادث مرور وصدامات وسباب وتشحنات وهلم جر من الأمور الغير محبذة أو السلوكيات التي نحن في غنى عنها. وبالتالي من المهم جدا بالنسبة لكل سائق أن يعي وأن يفهم هذه الوضعية وكيف السبيل إلى عدم الوقوع فيها. الأمر يتعلق باحترام الأولوية لليسار. الأولوية لليسار هذا لأننا في بلد السياقة فيه على الجنب اليمين، وإذا كنا في بلد أين السياقة تكون من جهة اليسار فالأولوية تكون لليمين وليس لليسار. قلت الأمر يتعلق باحترام الأولوية لليسار. ففي مثل هذه الوضعية هناك بعض السيارات التي لم تحترم أولوية اليسار، لكن وقوع الانسداد يتعلق بهذا السائق. فإذا هذا السائق احترم أولوية اليسار ولم يسرع بالدخول إلى النقطة المدارية فسنتجنب وضع الانسداد، وإلا ستقع الإشكالية. نلاحظ هذا السائق تصرف تصرفا صحيحا ولم ينتبه إلى الضغط الذي خلفه من السائق الذي يقوم بضغط الجرس ويحاول أن يدفعه إلى التقدم. نلاحظ تتقدم السيارة الزرقاء لأن هذا السائق ترك الأولوية، ثم يمكن مرور هذه السيارة. وأيضا هنا هذا السائق سيحترم الأولوية لليسار وتستطيع هذه السيارة المرور، وأيضا هذا السائق سيحترم الأولوية اليسار وتستطيع السيارة المرور، تمر السيارة الأخرى ثم لا إشكال وكأن لا شيء موجود في النقطة المدارية. هذه ممارسات التي يجب أن يتحلى بها كل سائق، بمعنى
لا يندفع للوصول ثم يترتب عليه إشكاليات تعود عليه هو ذاته قبل الآخرين بالإشكاليات. نلاحظ السيناريو الآخر في حالة عدم احترام الأولوية. قلت قبل هذا السائق هناك سيارات لم تحترم الأولوية. لنفترض أن هذا السائق لم يتحلى بروح المسؤولية وقال بالعامية نزرب نحكم بلاصة، واندفع على تأثير من السائق الذي بعده والذي يلح عليه بالتقدم. وسنرى أننا في وضع الطريق المسدود ختم هذا السائق بسلوكه الغير مقبول، ثم يأتي البقية ليتم السيناريو بحيث كل سيارة قد تم توقيفها من السيارة التي أمامها، وهكذا كل سيارة، ونجد أننا في وضع دائري، وهذا ما يسمى بالانتر بلوكاج، يعني سد متبادل. هذه السيارات قامت بالسد المتبادل، وهي وضعية لا يمكن التخلص منها إلا إذا قمنا بحمل سيارة وأزحناها عن الطريق أو أخرجناها من الطريق، ثم نقوم بتسريب المرور بشكل تدريجي. لكن ليس هذا هو الواقع. قد تحدث هذه الأمور في يومياتنا. في بعض الحالات ستجد أن هناك أشخاص سيضطرون إلى التضحية بمسارهم. مثلا هذا السائق الذي أتم عملية سد الطريق ممكن أن يزيح نفسه ويقرر أن يمر في هذا الاتجاه، وهذا السائق ممكن يزيح نفسه ويضطر إلى الذهاب في اتجاه آخر لتتمكن حركة المرور من التحرك بشكل تدريجي. لكن دائما إذا أتى شخص آخر وقام بعدم احترام الأولوية اليسار، سرعان ما تعود الوضعية إلى الانسداد، وبالتالي تجد أن مسافة لا تتجاوز عشرات الأمتار ممكن أن تقضي فيها بسيارتك ساعات، وهذا للأسف ناتج من السلوكات وعدم الانتباه إلى أهمية احترام الأولوية لليسار، وخاصة في النقطة المدارية. وبعد هذا الانسداد يبدأ كل من في السيارات بالضغط على الأجراس، ولكن دون جدوى. والأدهى من هذا هو ممكن إغلاق الطريق لسيارات الإسعاف أو لحالات حرجة يمكن أن نتسبب في عدم بلوغها إلى شاطئ النجاة، وكل هذا بتصرفات سلبية تبدو صغيرة ولكن هي كبيرة على حد ما ينجر عنها. في الحقيقة هذا الشخص لما تقدم ولم يحترم الأولوية ظنا منه بأنه سيسرع في المرور، ولكن العكس تماما، قد وضع نفسه في المأزق، وليس نفسه فقط ولكن كل من يوجد حوله. طريق مسدود، انتر بلوكاج، ديدلوك، بينتو مورتو، هي كلها مصطلحات تدل على هذا ما تقدر تقدم ولا تقدر تسخر. نفس السيناريو السابق أو نفس الوضعية السابقة يمكن إعادة تصحيحها، بمعنى
ليس فقط هذا السائق الذي سيختم طريق الانسداد، وإنما هناك آخرون، لأن هذه النقطة المدارية تتحمل 4 سيارات على الأكثر، يعني في حالة الراحة. السيارة الخامسة والسادسة التي ستغلق تماما. السيارة الخامسة هي إشكال، والسادسة ستقع في الانتربلوكاج أو الطريق المسدود. هذه تسمى بلغات أجنبية لا سيكسيون كريتيك أو بيان لا سورس كريتيك. هي منطقة حرجة لا تتحمل أو لديها محدودية. بمجرد أن نقوم بتجاوز هذه المحدودية سنقع في الإشكال. قلت لو نعيد الأمور إلى نصابها قبل أن يتقدم هذا السائق، وهذا السائق الذي لم يحترم الأولوية وحاول المرور بسرعة أمام السائق صاحب الأولوية اليسار، يعود هذا إلى مكانه، ستسير الأمور بدون إشكال ويمر الجميع. لكن طالما احترمنا الأولوية لليسار سنذهب كلنا إلى العمل في الوقت المطلوب، ولا نتسبب في تعطيل مصالح الآخرين. والوقت له لا يقدر بثمن، وله انعكاسات على كل المجالات الاقتصادية والنفسية والاجتماعية وغيرها. وبالتالي كلما سلكنا السلوك الحسن وبغض النظر على الآخرين، كما قلت يمكن لفرد واحد إذا تصرف صحيح أن ينعكس بشكل إيجابي على الكثير. أما إذا قال أنا فقط والناس كلها تسرع وتزدحم وتقوم بهذا بعبارة واش داروا الناس ندير، بهذه الطريقة لا تكون الأمور كما ينبغي، ولا تتقدم المجتمعات ولا تصح أحوالها. وبالتالي فخلاصة هذا الموضوع، والذي هو مثال فقط على كثير من السلوكيات التي تعترضنا أو نتعرض إليها في حياتنا اليومية، خلاصة المقال لا تقف عند كيف، فعند لماذا تجد لماذا وأصل كيف. من المهم دائما طرح السؤال لماذا وليس فقط كيف، لأن لماذا تعطينا حقائق الأمور وتجعلنا نقوم أو نؤدي الأشياء على أحسن وجه، وهذا ما نقصد بأصل كيف. أيضا لا تشتت نظرك بما يفعله الآخرون من أخطاء، بل ركز على ما يجب أن تفعله أنت بشكل صحيح، وهذا عين الصواب، وهذا الذي ينبغي لكل فرد منا أن يقوم به، على الرغم من وجود بعض الأفراد التي تكون تصرفاتها خاطئة، إلى أننا يجب أن لا نركز على هذه السلوكات الخاطئة ونتبعها، وإنما نشتت انتباهنا عنها، وليس تشتت انتباهنا عما نفعله بشكل صحيح. هذا ما أردت مشاركته معكم. بالتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.